ونقول لإسرائيل: نحن نثق بقيادتنا، بقيادة الرئيس أحمد الشرع، ونحن وراءه في كل ما يتخذه من قرارات، ونحن معه بدون أي تردد. ونقول لإسرائيل: إياك إياك أن تلعبي بالنار. يا درعا اقلب معك للموت، يا درعا اقلب معك للموت، يا درعا اقلب معك للموت. ترى نحن ما لنا حزب الله ولا لنا حزب البعث، ترى نحن أبناء الثورة، أبناء أمة محمد اللي قدمت مليون شهيد، وعنا استعداد نقدم مليون ثاني لحتى نحرر باقي الأراضي من احتلال الصهاينة. صهيوني اكتب ما بتهاب الموت، صهيوني اكتب ما بتهاب الموت، صهيوني سوريا ما بتهاب الموت، صهيوني سوريا ما بتهاب الموت، ولا إله إلا